عادي هون هيك. اقعد هون. انا معهم؟ معنا، اقعد. شو هلا، شو حنصور؟ ولا شيء، هيك مجموعة أسئلة. لا بتعرف. وهيك نتنمر على بعض شوي. نفضح بعض. أنا صراحة بروح وبعمل تمارين تنفس، وإذا في شجر بالست بعمل عناق مع شجرة وبنتواصل طبيعياً وروحياً، وبرجع على لا لا في علاقة مع الطبيعة صراحة. وأنتي؟ أنا صراحة الموسيقى بتساعدني، وشفتك أنت كمان بتضلك. أنا تحت التخت. أنا ما شفتك. بحضر الشخصية. تحت التخت؟ كيف يعني؟ يعني بمكان مظلم هيك بقعد لحالي، مو تحت التخت أكيد يعني، إنه بقعد لحالي هيك. بالطبيعة في مكان مظلم. بصفن شوي، بحضر أرواح، شو هلا؟ شو؟ يعني أنا هادي بعرفه من قبل، بعرف هو شو. بس أستاذ محمد لأحمد كنت بركب قول أو غرور أو إنه هو ما بده يطلع من الشخصية، فهيك. إيه، أنا ما بحب أطلع من الشخصية. آخذ space كان شوي. في شخص ما بيبتسم كل السنة، بس لما يبتسم بحس بالابتسامة، فأنا بحب هذا النوع أنواع من الأشخاص صراحة. يعني نحن كنا نروح على أساس مثلاً التصوير لنقول بهذا ال location 5 ساعات، نبقى مثلاً 6 ساعات و7 ساعات و8 ساعات، والتصوير يعني فيه كتير هيك أحياناً بيصير فيه اضطرابات وأصوات، والناس يعني بتخاف أصوات، يعني تعذيب وقصص. فإيه أكيد بكذا محل. أنا بتذكر مرة أنتم ما كنتوا معي. بإحدى المشاهد، إيه، ركضنا، يعني نحن وال crew كله كنا عم نركض. عن جد؟ تركنا الكرفانات وركضنا. صارت معنا. شو هون بهذا المسلسل؟ بهذا المسلسل. إيه، أنا صارت معي شخصياً. أنا بتذكر مشهد راس السنة كان المفروض يكون ليلي، صار نهاري مثلاً، وعملنا إنه السهرة طولت وصارت صباحي يعني، فقلنا يلا. قلبت الساعة بالنهار؟ إيه. إيه والله. قد ما طولتوا حرام صاحبة البيت قالت لي أنا شو بحب المسلسلات، وهلا أجرت بيتي للمسلسل. بالأخير طلعوا برا. آخر شيء بعد شي 6 ساعات تعرفت هيك كيف الناس عم تدعس ببيتها وش 50 شخص بالبيت وهي عم تاكل أخيرا. شو عملت؟ لا ويح. لا لا ايه، ما لانه حلوة، انا بحبها، بحس فيها كوبرليه وكيف فيها هيك. لا بس يعني غلط، sorry غلط. لا صح، كم مرة نطرتك انا؟ انت تنطرني طبعا مرتين نطرتك. مستحيل، ما بنطر حدا، انا دائما on set على الوقت. طيب خلص بدهم يفتروا علي، شو بقى انا اكثر حدا متاخر على ال set. منيح يلا. ايه ماما، لا لا بالتصوير. لا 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 ما رح اتغدى بالبيت. لا لا تيجي في كرسي رابع بنجيب. لا بيسلموا عليك، ايه محمد الاحمد هون بيسلم عليك. وليد كوري. لا لا بالتصوير، يلا بالاسم. لا نحن عن جد بالتصوير. شو طابخه اليوم ماما؟ فت فت الحمام خلص. يلا bye. وين كنا؟ كنا بشيء كثير مهم. كنا عند الماما. لا لا خلص عن جد، أكثر حدا بيتأخر على ال set أنا برأيي كان وسام فارس. وسام فارس. حيصير في عدائية بيناتكم. حيكرهني. أنا بنسى، أنا بنسى. واهم يعني أستاذ محمد الأحمد واهم ما مشي يعني، ما يعني غير نص يمكن كان واهم يعني شو ابن خالتي واهم أنا. انه واهم عم تحكي. طب غلط، انه غلط او صح اللي عم بقوله؟ هلا بدك الحقيقة؟ لا صح اللي عم تقوليه، بس بالاذن لحظة بلا مقاطعة. ايه ماما. هو هيك بالتصوير؟ قلت لك بالتصوير. ماما كل 5 دقايق لازم تتصل فيه. طيب خلص، لا لا خلص بلا حلفان، خلص صار. بدك بناخذ سيلفي. يلا يلا والمخرج يلا سلام. طيب يلا حياتي bye bye. يلا معزومين على الغداء وفورا. يلا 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 يرضى عليكم، بالإذن بس مخرج في جوع صراحة. يلا bye وراجعين بنروح. تفضل يلا مخرج معزوم. شو عامل ملوخية؟ كوسة، هلا موسم كوسة. بس قبل ما ننسى احضرونا على ستارز بلاي. بنشوفكم على ستارز بلاي وما تاخذونا، بس مضطرين نفل. يلا الى اللقاء، bye.